بنتكلم عن اللعبة الأسطورية، لعبة بيبسي مان على البلاي ستيشن 1. إيش قصة اللعبة وإيش سالفة مراحلها الغريبة جدا، وليه الكل كان يعشقها في عالمنا العربي، وإيش أصلا بداية شخصية بيبسي مان. معكم راكان، بسم الله نبدأ. Welcome to the Lion's House. لعبة بيبسي مان نزلت في اليابان بتاريخ 4 مارس سنة 1999. يعني لعبة بيبسي مان صار عمرها دحين 22 سنة. جيل الثمانينات والتسعينات، حسيت انكم شيبتوا ولا لسه؟ صار لها 22 سنة اللعبة. طيب من فين جاء بيبسي مان أصلا؟ هي شخصية كانت تستخدمها شركة بيبسي للإعلانات التلفزيونية فقط في اليابان، ما كانت تظهر في أي دولة ثانية. وأول ظهور لشخصية بيبسي مان في الألعاب ما كان لعبة بيبسي مان على البلاي ستيشن، كانت لعبة اسمها فايتنج فايبرز على جهاز السيجا ساترن في سنة 1995. طبعا كأي شخصية سرية في أي لعبة بتكون طريقة الحصول عليها جدا صعبة، فعشان تقدر تطلع شخصية بيبسي مان في لعبة فايتنج فايبرز كان مطلوب منك إنك ما تسوي شيء، فقط تدخل اللعبة، تنهزم هزيمة بدون ما تلمس الشخص اللي قدامك أي ضربة، فورا تظهر قدامك شخصية بيبسي مان. بعدين قرروا شركة بيبسي إنه مجرد ظهور في لعبة مقاتلات ما هي كافية، فنزلوا لعبة خاصة لبيبسي مان على جهاز البلاي ستيشن 1. اللعبة الثيم وفكرة اللعبة أنها كلها في أمريكا، حتى الشخصية اللي بتظهر في المقاطع ما بين المراحل هي شخصية أمريكية تقليدية إلى حد ما، والكلام والحوارات في اللعبة كانت باللغة الإنجليزية ومترجمة إلى اللغة اليابانية، مع أن اللعبة أصلا موجهة للسوق الياباني. وفكرة اللعبة كانت جدا بسيطة، الآن يمكن صار متعارف عليها بكثرة بسبب ألعاب الجوال. فمثلا من ألعاب الجوال الشهيرة اللي هي لعبة تمبل رن أو لعبة سبوي سيرفر أو لعبة سونيك داش، اللي هي ألعاب الشخصية بتجري لوحدها وانت فقط تتحكم بالاتجاه أو بالنطة أو إنك تتجنب شيء، أو يعني مجرد تحكم بسيط في الشخصية، ولكن الشخصية بتجري من نفسها. شخصية بيبسي مان في اللعبة بتجري من نفسها وانت فقط تتحكم فيها. فطريقة لعب بيبسي مان هي نفس طريقة لعب الألعاب هذه اللي هي ما تسمى بالإندلس رانر. فنقدر نقول إنه لعبة بيبسي مان من أولى الألعاب اللي بدأت فكرة إنه الشخصية تجري لوحدها وانت تتحكم فيها فقط تحكم بسيط. اللعبة عبارة عن ليفلات، وكل ليفل مقسم إلى 3 ستيجز أو 3 مراحل. المرحلة الأولى والمرحلة الثانية أنت قاعد تجري باتجاه شيء معين، باتجاه هدف معين. المرحلة الثالثة أنت قاعد تهرب من شيء معين. كذا كان ديزاين اللعبة في جميع ليفلاتها. وفي اللعبة كل شيء ممكن يأذي بيبسي مان، حدث ولا حرج، شاحنات، سيارات، دبابات، قطارات، صخور، حفر، بلاعات، عمال قاعدة تحفر، ثيران، مشاة في الشارع، صناديق، أي حاجة ممكن تخطر في بالك رموها جوا اللعبة هذه. وترى قصة اللعبة ملحمية إلى حد ما، يعني كل ليفل الوضع قاعد يصير أسوأ من اللي قبله. فالقصة في الليفل الأول إنه في شاحنة بيبسي فقع عليها الكفر، والسواق ما هو عارف يوصل كمية البيبسي اللي معاه، فحيصير في نقص بيبسي، فهم خايفين يصير في مظاهرات وأعمال شغب في البلد. وفي الليفل الثاني في عمارة قاعدة تنحرق وفي ناس محبوسين على السطح ومحتاجين بيبسي عشان يروع عطشهم، فأنت هدفك توصلهم البيبسي. في الليفل الثالث في طيارة طاحت في نص الصحراء وهدفك توصل الناس بيبسي عشان لا يموتوا من العطش. وفي الليفل الرابع الكمبيوتر الرئيسي في مصنع بيبسي تدمر، والناس قاعدة تموت في الشارع من العطش بسبب إن ما عندهم بيبسي. فالجهد اللي قاعد يقوم فيه بيبسي مان ترى يقارن بباتمان وسوبرمان وسبايدر مان، ما هو حاجة بسيطة اللي قاعد يصير في اللعبة هذه. طيب نيجي لتصميم المراحل الغريب شوية. هذا إنه الليفل الأول في مدينة سان فرانسيسكو، الليفل الثاني في مدينة فيها أعمال بناء وتنزل بعدين تحت الأرض، الليفل الثالث أنت في نص الصحراء. إيش علاقة الأشياء هذه كلها ببعض؟ فعليا اللعبة مستوحية أفكار المراحل من نفس دعايات بيبسي اللي كانت تعرض في اليابان. فنقدر نقول إنهم جمعوا كل الأماكن اللي تم تصوير فيها الدعايات وحطوها كلها في لعبة بيبسي مان. وعلى طار الدعايات يمكن أكثر مكان حتشوف فيه كلمة بيبسي في حياتك هو في المرحلة الأخيرة في لعبة بيبسي مان. بداية المرحلة العواميد اللي ماسكة السقف بيبسي، الجدران خلال المرحلة كلها بيبسي، أنت نفسك قاعد تهرب من علبة بيبسي كبيرة، وعلبة بيبسي كبيرة قاعد تطلع على بيبسي صغيرة. حتى صناديق البريد اللي على اليمين واليسار برضو بيبسي. في كل مكان رموا لك كلمة بيبسي كذا من داخل اللعبة، ترى هي دعايتها. والآن خلصت اللعبة، تيجي اللحظة الحاسمة. إيش نهاية لعبة بيبسي مان؟ هل بيبسي مان بيكمل إنقاذه للبشر ويعطيهم بيبسي ويروي عطشهم؟ هل بيبسي مان بيروح لمصنع كوكا كولا ويحاول ينتقم من الشاحنة اللي كانت تحاول تقتله في ليفل 2؟ هل بيبسي مان بيتقاعد وبيعطي الراية لبيبسي وومن تكمل المسيرة؟ ترى من جد كان في شخصية اسمها بيبسي وومن، أو بالأصح دايت بيبسي وومن، ظهرت في واحدة من الدعايات. إيش نهاية؟ إيش بتكون نهاية لعبة عظيمة بالشكل هذا؟ النهاية أن الشخصية الأمريكية اللي كان يظهر لنا بين المراحل اللي هو قاعد يشرب بيبسي ويأكل شيبس بيقوم يناقز على الكنب من السعادة إنه إحنا أنهينا اللعبة، وبعدها وأنت بكرامة بيروح دورة المياه يتبول. نهاية مؤثرة لأبعد الحدود. ولكن على الأقل إنك لما تنهي اللعبة ورحت على قسم الأوبشنز بتلاقي إنه طلع لك لبس جديد لبيبسي مان اللي هو أولد بيبسي مان،
احنا ايام الطفوله كنا نفكر بيبسي دايت، ولكن ترى هذه الالوان الرسميه لبيبسي ايام زمان. بالاضافه انك اذا جمعت كل علب البيبسي في كل المراحل وانهيت كل المراحل في وقت قياسي، يظهر لك لبسين جداد لشخصيه بيبسي مان اللي هي واير فريم بيبسي مان والانفيزبل بيبسي مان. زائد انه بيطلع لك شيء اسمه اكسبرت مود اللي هي نفس المراحل بس بوقت اقل. فلعبة بيبسي مان فكرتها جدا بسيطة، ما فيها قصة ما في شيء، بس مجرد امشي عدي المراحل وانتهينا. واللعبة كلها يمديك تختمها في نص ساعة إلى ساعة إذا أنت عارف إيش قاعد تسوي في اللعبة. فاللعبة لبساطتها كان الكل يلعبها، أطفال، شباب، بنات، آباء، أمهات. ما مر علي أحد مسك بلاي ستيشن في حياته إلا وقال لعبة بيبسي مان لعبة عظيمة. شاركونا ذكرياتكم مع لعبة بيبسي مان في التعليقات، أعطونا لايك إذا عجبكم المقطع، اشتركوا معنا في القناة، لا تنسونا من دعواتكم. في أمان الله. اللعبة محترمة وكل حاجة، بس كان فيها لوحة واحدة، كان فيها صورة واحدة، مرحلة واحدة. الأهالي ما كانوا يدخلوا الغرفة إلا لما تيجي تلعب المرحلة هذه.